السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بألف خير ان شاء الله يا ربي. عواشركم مبروكه ان شاء الله، تعيدوا بالصحه وبالعافيه وبكل ما كتمناو ان شاء الله نتوما والاسر ديالكم. بغيت اول حاجه نرحب بالتلاميذ الجدادين اللي عادك انضموا للعائله ديالنا ولا الاسره ديالنا في هذه القناه. كنقول لكم مرحبا بكم ونتمنى انكم تستافدوا بزاف بزاف. الاستفاده هي اكثر حاجه بغيتكم تعملوها في هذه القناه ان شاء الله يا ربي. معكم ابتسام التايدي، خريجة المعهد العالي للمهن التمريضية وتقنية الصحة بالرباط، تخصص مصحح النطق ولا تقويم النطق، اللي غنحاول ان شاء الله نشرح لكم فيديو قادمة ان شاء الله يا ربي. الوغ بالنسبه لهذا الفيديو كما وعدتكم غيكون فيه هذا التصحيح بالنسبه للإسبيت، بالنسبه للاختبار ولا الكونكور الكتابي، ولكن بالضبط بالنسبه للفرنسيه فرونسي. دونك حاولت انني نبدا معكم التصحيح ديال الكونكور ديال 2015. غنبداو على بركه الله. لي زامي، قبل ما نبداو بغيتكم اول حاجه تعملوها ولا نصيحه من اختكم، انكم قبل ما تشوفوا التصحيح ديالي، حيتاش انا نحاول انني ندوز لكم السؤال والاختيارات وموراها عاد ندوز لكم التصحيح. دونك حاولوا انكم فاش تشوفوا مثلا السؤال والاختيارات عملوا بوز، سمعوا يعني السؤال والاختيارات اللي كاينين، موراها عاد تسمعوا لا ريبونس باش هكذا تستافدوا، ماشي غير تعرفوا لا ريبونس نيشان. دونك بالنسبه للحاجه اللي خصكم تعرفوها، ان الماده الفرنسيه كيكون المعامل ديالها هو واحد، وكتكون لا دوغي ديال الاختبار ساعه، وكيكون 30 سؤال. دونك اهم حاجه انكم تركزوا عليها، واخا هي المعامل واحد ولكن ما خصناش نتجاهلوها، ما خصناش المهم ما نطيحوش بقيمتها، حيت حتى هي كتعاوننا باش اننا ننجحوا في المباراه. هاد اكس هادي انا استعملتها باش انني نبين لكم ولا انني نوضح لكم مثلا ان لا ريبونس الى اكزاكت ولا الى جوست. بسم الله على بركة الله. أول سؤال هو compléter pour les phrases suivantes le ou bien les mots correctement orthographiés, c'est-à-dire l'orthographe. يعني الكلمة كيفاش كتكتب نورمالمون في الفرنسي بطريقة صحيحة. أول سؤال غنبداو به هو السؤال رقم 41، حيت ديجا غيكونوا دازو ولا دوزنا 41 سؤال ديال الاس بي تي من قبل. دونك غنبداو بأول سؤال. Une des contraintes du secteur de santé marocain est la des ressources humaines. دونك شنو كتعني لنا بعد هذه الجمله؟ كتعني لنا بلي كاين مجموعه من المعيقات، ولكن واحده من المعيقات ديال هذا القطاع ديال الصحه المغربي هي النقص ديال الموارد البشريه. النقص هو بينيغي، ولكن هاد بينيغي كتكتب بطريقه واحده صحيحه في اللغه الفرنسيه. الوغ كو هنا في الاختيارات عندنا بينيغي، ولكن عندنا ثلاثه الكتابات خاطئين اللي ما كاينينش في اللغه الفرنسيه. دونك واحده فيهم اللي صحيحه نورمالمون خصكم تكونوا عارفينها، يعني في ستوك ليكسيكال ديالكم. سينو دابا فاش نوريكم الجواب الصحيح حاولوا انكم تعقلوا عليه. دونك بينيغي كيفاش كتكتب نورمالمون؟ نوريكم دابا الجواب الصحيح هو الرقم ولا لا لتر ا. فوالا هذه هي بينيغي، هي الجواب الصحيح. ندوزو دابا السؤال رقم 42. L'utilisation des médicaments génétiques est l'une des solutions envisageables pour le problème aux médicaments. لو بروبليم اللي عندنا نورمالمون دي ميديكامون هو لو بروبليم داكسيسيبيليتي، ولكن نفس طريقه السؤال اللي قبل. دونك كيفاش كتكتب اكسيسيبيليتي بطريقه صحيحه في اللغه الفرنسيه؟ دونك كما نشرح لكم بحال قبيله. دونك الجمله شنو كنعنيو بها؟ ليوتيليزاسيون دي ميديكامون جينيتيك، استعمال ديال الادويه اللي هما دو تيب جينيتيك، دو تيب وراثي، يقدروا انهم ينفعونا بالنسبه للمشكل اللي عندنا ديال لاكسيسيبيليتي، ديال توفر الادويه بشكل كافي. دونك اكسيسيبيليتي كيفاش كتكتب نورمالمون؟ نوريكم دابا الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو الرقم ولا لا لتر بي. اكسيسيبيليتي نورمالمون هكذا كتكتب. دونك ما فيهاش اكسون في الاوليه، كتكون عندنا دو سي و دو اس و بيليتي عادي. دونك بيليتي ماشي مشكل في اخرين. الوغ ندوزو دابا السؤال رقم 43. Certaines maladies connaissent une ascension notable pendant la saison d'été, c'est-à-dire ascension كتعني بلي شي حاجه اللي كتطور بزاف ولا في صعود ولا في تزايد.
Alors certaines maladies connaissent مجموعة من الأمراض ولا أغلبية الأمراض، ولكن مجموعة من الأمراض اللي كيظهروا لنا وكيتزادوا خصوصا فصل الصيف. دونك هذه هي اسانسيون. خصنا نشوفوا اسانسيون كيفاش كتكتب نورمالمون. دونك الجواب الصحيح هو لا لتر سي. لا لتر سي هي الجواب الصحيح اللي كنقلبوا عليه. علاش؟ حيت كما كتشوفوا مثلا غير او سي راهم متشابهين، خصكم فريمون تردوا البال. غير الفرق هو اننا ما كنديروش هكا تي اي او ان اسانسيون. وحاجه اخرى عندنا اس حداها سي، ماشي دو اس وماشي ماشي دو سي. Alors, سؤال رقم 44. La consanguinité et la parenté du côté du père. شنو هي la consanguinité؟ هي القرابة من جهة الأب. دونك كيفاش كتكتب la consanguinité؟ كتكتب consanguinité في الأول خصنا او ان وعاد مور اس كتكون ا ان. دونك فريمون خصكم تحفظوها ولا تعقلوا عليها بحال هكا. دونك لا ريبونس صحيحة هي la lettre D. Nous la question numéro 45. Avoir la raison, c'est être capable de faire la différenciation entre le bien et le mal. Donc, شنو كنقصدو بهذا الشيء؟ دونك avoir la raison باش تكون محق خصك ضروري تكون قادر capable على انك دير الفرق la différenciation. donc la différence entre le bien المزيان والخايب le bien et le mal. donc différenciation كيفاش كتكتب نورمالمون؟ دونك الجواب الصحيح هو la lettre B. فوالا هذه لا لتر بي. دونك لا لتر بي هي الجواب الصحيح. فريمون هنا في هاد لي كيسيون بحال هكا ما كنلقاش ما نشرح لكم بزاف حيت ما عندناش قواعد ولا شي حاجه وانما ديمو اللي هكا كيتكتبوا. دونك لا كيسيون نيميرو 46. pour réaliser son rêve il faut être persévérant et avoir la foi dans le rêve. دونك شنو كنقصدو بها؟ باش تحقق الحلم ديالك خاصك تكون مثابر persévérant مثابر وخاص يكون عندك الايمان بانك تحقق ديك لو ريف هذاك. دونك نورمالمون بعدا نحيدو دونك نشوف القلم نحيدو بعد هاد فوا لان كتعني مره فوا هذه كتعني الكبده. داكور دونك هادو يتحيدو نيشان. دونك شنو كيبقى لنا؟ الجواب الصحيح هو سي. فوالا دونك سي هي صحيحه. علاش؟ حيت فوا نورمالمون حنا ما كنقصدوش بها الكبده وما كنقصدوش بها اون سول فوا مره واحده، كنقصدو بها ان كاين الايمان. alors la question numéro 47. c'est un excellent et exceptionnel travail s'exclame-t-il. c'est un excellent et exceptionnel travail. دونك الجواب الصحيح للاسف ظهر نيشان. الجواب الصحيح هو لا لتر بي. دونك اكسبسيونيل كتكتب بحال هكا. دونك خصنا اكس حداها سي. داكوغ اكسكلام فيها ان سول ال و اكسيلون. اكسيلون ديجا المشكل كان في الدي اللي كتبينها بأ. الوغ ندوزو دابا السؤال رقم 48. c'est un quadragénaire à l'air vieux ولا très vieux. دونك شنو كنقصدو بها؟ بعد كوادراجينير كنقصدو بها واحد الراجل اللي في عمره ما بين 40 و 50 عام. و l'air c'est-à-dire le verbe. عندنا le verbe ديجا عندنا a. دونك عندنا le verbe avoir l'air. donc avoir l'air واحد le verbe d'état بحالو بحال le verbe être, rester, sembler, demeurer, passer. donc paraître, passer pour. donc بحال هاد les verbes d'état. donc avoir l'air. donc puisque عندنا هاد a R كيفاش خصها تكتب؟ هي لا ريبونس سي. دونك نيشان كنمشيو لا ريبونس سي حيت عندنا ديجا هاد لو فيرب ديال افوار لير. و كوادراجينير كتكتب بحال هكا. دونك ديجا الجواب الصحيح كاين غير في السي. دونك سي لا ريبونس سي هي اللي صحيحه. ندوزو دابا la question numéro 49. donc les résultats de ce recensement ont mis la population dans un état de scepticisme. شنو كنقصدو به؟ دونك recensement بعدا كنقصدو به التعداد و scepticism هو الشك الدوت. دونك هاد التعداد هذا النتائج ديال هاد التعداد رجعوا لا بوبولاسيون الناس داروهم فواحد الحاله ديال الشك. دونك recensement نورمالمون كيفاش كتكتب
و سيبتيسيزم كيفاش كتكتب. دونك الجواب الصحيح نورمالمون هو الجواب رقم ولا لا لتر دي. Alors la question numéro 50, la température d'ébullition de l'eau est 100 degrés Celsius. Donc la réponse صحيحة هي A. L'ébullition كتكتب 2Z. Alors غنكملو دابا نحاولو ندوزو لمجموعة من الأسئلة آخرين. دابا عندنا coucher le synonyme exact qui correspond au mot souligné. دونك غنلقاو دي مو اللي هما مسطرين عليهم وحنا خصنا نلقاو لو سينونيم اكزاكت، يعني لو مو اللي كيعني ولا كيعني نفس المعنى ديال ديك الكلمه. Alors la question numéro 51, c'est un mât de pierre dont le virage constitue un risque inopiné pour les automobilistes. دونك شنو كتعني بعد هاد الجمله؟ سي تاما داك المجموعه داك الركام دو بيير يعني د الحجر دون لو فيراج il constitue كيعطينا واحد لو ريسك، واحد الخطر اللي هو انوبيني غير متوقع على الناس اللي كيدوزو على لي زوطوموبيليست، على الناس اللي كيدوزو سايقين في الطوموبيلات ديالهم. دونك لو سينونيم ديال اما نقلبوا عليه هو السينونيم ديال انوبيني. دونك عندنا بعدا اونسامبل يعني مجموعه، دونجور الخطر خطير، اكيوميلاسيون كتعني التكامل ولا تكامل فوالا ركام ولا تكامل، امبريفو كتعني لي شي حاجه ما متوقعينهاش ما ضربنا ليهاش الحساب، ميلونج هو الخليط، مورتال سيتادير شي حاجه اللي قاتله، جروب سيتادير مجموعه، سيبليمونتير سيتادير شي حاجه اللي زايده. دونك الجواب الصحيح كما كيبان لكم نتوما كنظن فاش شرحت لكم الكلمات هو الجواب لا لتر B. فوالا دونك اكيوميلاسيون هو التكامل ولا التراكم، امبريفو شي حاجه اللي حنا ما متوقعينهاش ما ضربينش ليها الحساب. الوغ غندوزو دابا السؤال رقم 52. On assiste cette dernière saison à une recrudescence des maladies diarrhéiques ولا diarrhétiques. دونك هاد لا سيزون هادي فهاد الفصل هذا كاين واحد الارتفاع، واحد الريكروديسونس ديال لي مالادي ديارييك. دونك سينونيم ديال ريكروديسونس ديال ارتفاع، دونك غنقلبوا عليه في هاد الاختيارات اللي عندنا. دابور عندنا اباريسيون سيتادير الظهور، ديمينيسيون سيتادير شي حاجه اللي نقصات دونك نقص، اوغمونطاسيون هي ارتفاع، ديسباريسيون اختفاء. دونك الجواب الصحيح كنظن راه بان لكم هو الجواب سي، augmentation هو ارتفاع. Alors السؤال رقم 53. Avec un grand enthousiasme, ce lauréat a réitéré sa demande de travail dans divers établissements. Donc réitérer اش كتعني؟ réitérer هي كتعاود. دونك واش هي rappeler، واش annuler، répéter ou bien déposer. دونك راه كنظن باينه بلي راها répéter، هي الجواب رقم C. Alors ندوزو دابا السؤال رقم 54. Il est souvent difficile de faire un choix exhaustif. Exhaustif c'est-à-dire كامل وشامل. Alors déjà une fois كنقراو الجواب الاول هو بلوتو الاختيار الاول هو انتغرال. انتغرال كتعني كامل وشامل، دونك الجواب الصحيح هو A. سؤال رقم 55. La photophobie est donc la photophobie شنو هي؟ لا فوتوفوبي ديجا هي متكونه من جوج كلمات، فوتو اي فوبي. فوبي سيتادير الخوف من شي حاجه، لا بور من شي حاجه، ولكن فوتو سيتادير لا لوميير ولا تصاور ولا المهم، ولكن بلوتو لا لوميير. دونك الجواب الصحيح هو بي، بور دو لا لوميير. الوغ ندوزو دابا السؤال رقم 56. quelle est la racine du mot axillaire؟ دونك اول حاجه اكس كيعني لنا محور، اسل كتعني لنا الابطين، ان حمار و ان لعنه. دونك اكسيلير اش كتعني؟ اكسيلير كتعني ابطي. دونك في نظركم شنو هو الجواب الصحيح؟ الجواب الصحيح هو بي. فوالا. الوغ
سؤال رقم 57 كاين لا راسين دو مو لابيال. شنو كتعني بعدا لابيال؟ لابيال هي شفوي ولا المهم مشتقه ماين. دونك ديجا راه قلت لكم راه باش كتشرح لو مو راه كتعرف مناش لا راسين ديالو. دونك بعدا عندنا في الاختيارات لياج. داكوغ دونك لياج ليفر لويت اي لتر راه خلاص راه باين الحرف. لويت هي الها وليفر شفاه ولا شفتين. لياج هي الفيلين فوالا الفيلين. دونك في نظركم شنو هو الجواب الصحيح؟ هو الجواب بي. ندوزو دابا السؤال رقم 58 دوني لا ديفينيسيون دو مو اديكسيون ولا الادمان. دونك بغينا التعريف ديالها. اول اختيار عندنا هو غابروشمون دان مومبر فيغ لو كور. دونك اقتراب ديال واحد لو مومبر ديال واحد العضو من الجسم. سوم دو شيفر دونك بحال يجمعنا مجموعه من لي شيفر مجموعه من الارقام. ديبوندونس ا ليغار دون دروغ ou bien comportement. dépendance هو العكس ديال indépendant يعني العكس ديال استقلال. يعني dépendance يعني انت كتعول على شي حاجه دونك ضروري من داك الحاجه تكون متعول عليها 100%. دونك dépendant على داك الحاجه ديال الدروغ ou bien ديال شي comportement حيت الادمان ماشي بالضروره غير لا دروغ وانما حتى تصرفات افعال كيكونوا مدمنين عليهم ولا شي حاجه. اي ou bien اختيار الاخراني rassemblement. دونك الجواب الصحيح في نظركم هو الجواب سي. ندوزو دابا انطلاقا من هذا السؤال هذا غنبداو في القواعد. يعني كل سؤال عندنا قاعده ديالو. هنا خصكم فريمون تركزوا معايا في القواعد اللي غنعطيكم حيت تقدروا ينفعوكم حتى في الاسئله اللي غيطرحوا لكم في المباراه ان شاء الله. alors la question numéro 59 quels sont vos projets pour l'avenir. دونك كيفاش خاصها تكون؟ واش كال ولا كال باس ولا ب ال او ولا ب ال او اس. دونك القاعده شنو كتقولنا؟ كال بلس نو ماسكولين الا كان لو نو الي ماسكولين دونك في هذا لو كا كال ما كنزيدو لا والو. الا كان لو نو ماسكولين بلوريال هنا كنزيدو له اس. الا كان le nom il est féminin donc كنزيدو e. الا كان féminin pluriel كنزيدو es. donc هنا شنو عندنا vos projets. donc c'est un mot qui est masculin un projet d'accord وعندنا déjà s donc عندنا هنا البلوريال. donc الجواب الصحيح هو B. alors la question numéro 60 les locations nous coûtent cher. دونك القاعده اللي عندنا هنايا هي ان فاش كيكون عندنا واحد لادجيكتيف اللي تابع لو فيرب. دونك لادجيكتيف اللي عندنا نورمالمون هو شير نورمالمون هو تابع لواحد لو فيرب اللي عندنا هنايا. دونك في هذا لو كا هذا كيولي تحسبنا بحال ادفيرب. دونك ما كنبقاوش نفكروا له في لاكور. دونك ما كيكونش عندنا لاكور. نعاود القاعده اللي عندنا هنايا فاش كيكون عندنا واحد لادجيكتيف مثلا شير تابع لواحد لو فيرب قبل منه دونك كيولي تحسب بحال ادفيرب. وفي هذا لو كا هذا ما كيكونش عندنا لاكور. دونك ما يكون عندنا لا او لا اس لا او اس. دونك الجواب الصحيح هو ا. alors la question numéro 61 عندنا coucher la phrase exacte الجمله الصحيحه. donc je ne pense pas qu'elle ait plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'elle a plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'elle ait plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'il ait plus de 30 ans. Donc, normalement, الاختلافين عندنا في لو فيرب اللي هنا كما كتشوفوا. دونك انا نوضحها لكم. دونك هنا شنو عندنا واحد لافراز اللي هي كومبلكس يعني فراز اللي مكونه من جوج الجمل اللي مربوطين بواحد السوبوردوني. دونك نورمالمون شنو كنوليو نهضروا على جوج ديال لي فراز. دونك لا فراز الاوليه كنوليو نسميوها لا فراز برينسيبال وهذه كنوليو نسميوها لا فراز سوبوردوني. داكوغ دونك حنا نورمالمون شنو عندنا هنايا واحد لا فراز اللي هي نيجاتيف. داكوغ دونك جو نو بونس با ديك نو مع با دونك عندنا لا نيغاسيون. نورمالمون القاعده كتقول لنا الا كان عندنا واحد لو فيرب اللي عندنا في لا فراز برينسيبال اللي هو نيجاتيف نورمالمون لو فيرب اللي عندنا في لا فراز الثانيه ولا لا فراز
سوبوردوني خصنا يكون عندنا مصرف في السوبجونكتيف. وإلا كان عندنا لا فراز اللي افيرماتيف ما عندناش فيها نو با، في هذا لو كا هذا كيكون عندنا لو فيرب اللي في لا فراز سوبوردوني مصرف فاش في لانديكاتيف. دونك حنا لو كا اللي عندنا هو ان هاد لا فراز الاوليه ولا لا فراز برينسيبال عندنا فيها لا نيغاسيون. داكوغ. دونك لو فيرب اللي في لا فراز سوبوردوني خصو يتصرف فاش؟ يتصرف لنا في السوبجونكتيف. دونك الجواب الصحيح في نظركم شنو هو؟ الجواب الصحيح هو ا. دونك ا اي تي. فوالا. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هذا هو السوبجونكتيف ا اي تي. الوغ غندوزو دابا السؤال رقم 62. كلشي لا فراز اكزاكت. Sois courageux et n'aie pas peur, sois courageux et n'aie pas peur, sois courageux et n'aie pas peur, et sois courageux et n'aie pas peur. دونك كما كتشوفوا حتى هنا الاختلاف في هاد الكونجيغيزون اللي عندنا هنايا. دونك داكشي علاش كنت كنأكد لكم على الكونجيغيزون حيت هي لا باز وما تخسروا والو انكم تضبطوها. الوغ دونك في هاد لو كا هذا شنو عندنا واحد الفراز اللي فيها لامبيراتيف، فيها الامر. دونك هنايا نورمالمون لو فيرب خصو يكون في لامبيراتيف بيان سور. هنا عندنا لو فيرب افوار. دونك سوا كوراجو اي ني با بور. دونك كيفاش عندنا في لا كونجوغيزون؟ دونك لا كونجوغيزون راه باينه في القاعده ديالها. دونك خصها تكون عندنا ا اي او. دونك لا ريبونس بي سي ا اي او. ندوزو دابا السؤال رقم 63. كلشي لا فراز اكزاكت. دونك شنو عندنا؟ دون 2 ans j'aurai mes 30 ans. دونك من بعد عامين غيولي في عمرو 30 عام. دونك هي شويه صعيبه نعرفوا الجواب الصحيح. كما كتشوفوا راه نفس الاختلاف تقريبا عندنا في لي فيرب. فوالا. دونك عندنا في الاوليه الكونديسيونيل، عندنا هنايا لو فيتور بروش، عندنا لو فيتور سامبل، وهنايا المهم انا نقول لكم دابا. دونك لا فراز ا شنو كنشوفوا فيها؟ عندنا الكونديسيونيل. الوغ هاد الثلاثه اللي بقاو نورمالمون فيهم لامبيراتيف. نورمالمون امبيراتيف مع الكونديسيونيل شنو الفرق؟ ماشي لامبيراتيف بلوتو لانديكاتيف. دونك لانديكاتيف هو واحد لو مود اللي فيه بريزون باسي باسي سامبل باسي كومبوزي. هو واحد لو مود اللي نورمالمون كنعبروا به على شي حاجه اللي كاينه اللي درناها اللي واقعه. alors que j'aurai mes 30 ans في الكونديسيونيل شي حاجه اللي كنعبروا على شي حاجه اللي كنتمناوها ولا شي حاجه اللي في الخيال، شي حاجه اللي تقدر توقع تقدر ما توقعش. الوغ كو نورمالمون في هاد لا فراز من السياق ديال الجمله كنشوفوا باللي 100% غتوقع ما عدا الا مات. دونك مور عامين راه غيولي عنده 30 عام، شي حاجه اللي اكيده. دونك نيشان حنا كنحذفوا هاد لا فراز ما يمكنش تكون. دونك هاد الاختيار الاول ما يمكنش يكون. دونك بقاونا 3 د الاختيارات. لا فراز دي نرجعوا لها. دونك في الاختيار دي عندنا واحد المشكل، سي كو هاد تي غلطه. نورمالمون خص يكون عندنا يا اما اي باش يكون عندنا فيتور، يا اما اي اس باش يكون عندنا الكونديسيونيل. دونك في هاد لو كا حتى دي غلطه. شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا بي و سي. نورمالمون كيبقى واحد الاختلاف، يا اما يكونوا بجوج صحاحين، ولكن الا كان في يدنا خصنا نختاروا اختيار واحد وهذا هو لو كا ديالنا. دونك غنختاروا لا ريبونس اللي هي فيها الفيتور سامبل. علاش؟ حيت الفيتور بروش شي حاجه اللي قريبه عاد تعمل، قريبه فريمون قريبه خصها تكون. الوغ حنا كنهضروا على عامين، دونك عامين شي حاجه اللي بعيده. دونك غنختاروا نيشان فيتور سامبل. دونك لا ريبونس سي. مزيان. دابا وصلنا للسؤال رقم 64 حتى هو فيه قاعده جديده. دونك عندنا si j'étais riche je serais heureux. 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 دونك شنو هنايا عندنا؟ عاوتاني الفيرب. داكوغ. دونك عندنا هنايا serait. دونك اول حاجه خصنا نردوا للبال. سمحوا لي بانت لا ريبونس مي بون نشرح لكم علاش. اول حاجه خصنا نردوا للبال سي كو عندنا سي و دي عندنا فيهم لو فيرب سافوار. الوغ كو نورمالمون عندنا اور عندنا لادجيكتيف. دونك لادجيكتيف خصو يكون حدا ان فيرب اللي هو ديتا ماشي سافوار. دونك ان فيرب ديتا هو لو فيرب اتر.
دونك هاد سي و دي كيمشيو كيبقاو لنا هادو بجوج. دونك شنو عندنا في القواعد؟ عندنا فاش كتكون عندنا سي بلوس ان فيرب اللي فيه لامبارفي، دونك عندنا ايتي، دونك لو فيرب اتر لامبارفي، دونك نورمالمون لو فيرب خصو يكون في الكونديسيونيل. دونك داكشي علاش لا ريبونس الاولى هي لا ريبونس لي صحيحه. الوغ وصلنا دابا للسؤال رقم 65. نفس السؤال. دونك هنا شنو عاوتاني كنلاحظوا بلي عندنا المشكل ولا عندنا خصنا نختاروا ما بين هادو. داكوغ، دونك عندنا في الاولى انطوندو او، هنا او اس، هنا يو اس، وهنايا يو او. دونك نورمالمون شنو عندنا هنايا؟ عندنا لو فيرب انطوندر في الباسي كومبوزي، ياك ديجا شرحتكم الدرس ديال الباسي كومبوزي كنظن. شرحتكم الدرس، تقدروا ترجعوا تشوفوه اللي باقي ما شافوش. المهم هنا عندنا لوكسيليير افوار. داكوغ، لوكسيليير افوار نورمالمون فاش كيكون شنو كيكون عندنا ما كاينش لاكور، دونك نورمالمون خص يكون عندنا غير متفقين عليها مزيان. ولكن هنا شنو عندنا واحد الحاجه اللي غتخلينا نخبقوا القاعده اللي هي سي او دي، الكومبليمون دوبجي ديريكت. داكور، دونك كومبليمون دوبجي ديريكت هو فاش كيجي عندنا هاد لو مو كيجي في البدايه ديال الجمله وكيكون حداه هكا. من الاحسن تعاودوا تمشيو تراجعوا الدرس ديال سي او دي سي او اي. كومبليمون دوبجي ديريكت هي كومبليمون دوبجي انديريكت، وسمحوا لي على هاد الكتابه بحال هكذا. المهم دونك هنايا عندنا الكومبليمون دوبجي ديريكت سابق لنا هاد لو. دونك في هاد لو كا هذا شنو كيكون عندنا؟ كيولي عندنا لو فيرب كيكون عندنا لاكور. دونك لي بيرسون، لي بيرسون سي ان نون اللي هو فيمينا، كنقولوا اون بيرسون وعندنا اس، دونك غنقلبوا خصنا او اس. دونك لا ريبونس الصحيحه هي لا ريبونس بي. ندوزو دابا السؤال رقم 66. واحد السؤال اللي هاد الاسئله هادو دونك اللي خصكم ما ديما نشرح لكم فيها، اللي خصكم تعرفوا نيشان الشرح ديال الكلمه. دونك عندي كيلي لا سينيفيكاسيون دو مو اقتراح بحال الترجمه. دونك اقتراح بالفرنسي هي بروبوزيسيون، دونك الجواب بي. سؤال رقم 67. كيلي لا سينيفيكاسيون دو مو انقباض؟ دونك لا ريبونس اللي هي صحيحه هي كونستريكسيون، دونك ماشي كونستركسيون وانما كونستريكسيون. دونك لا ريبونس اللي صحيحه هي لا ريبونس سي. داكوغ. سؤال رقم 68. كيلي لا سينيفيكاسيون دو مو سطحي؟ سطحي دونك الترجمه ديالها بالفرنسيه هي superficiel. La réponse A. Quelle est la signification du mot فعالية؟ دونك شنو الترجمة ديال فعالية بالفرنسية؟ هي efficacité. دونك الجواب هو لا لتر سي. مزيان. alors quelle est la signification du mot مهارة؟ مهارة هي habileté. دونك الجواب هو الجواب B. دونك بون كوراج، كنتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله يا ربي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الكونكور هذا، استفدتوا من لي زاستوس، كتبتوا عندكم القواعد باش انكم تحفظوهم ان شاء الله وتقدروا تحتاجوهم في كونكورات واحدين اخرين. ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو ديروا جيم، سبسكرايب وبارطاجيو لا فيديو باش توصل للماكسيموم تلامذ، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ويوصلكم فيديوهات اللي ماشيين ان شاء الله يا ربي. حاجه اخرى بغيت نقول لكم سي كو اي كونكور بغيتوني نسبق منه حطوها لي في لي كومونتير باش ان شاء الله نحاول ندير لكم التصحيح ديال الكونكورات اللي ماشيين. اي ملاحظه اي اقتراح مرحبا به. بون كوراج مره اخرى، والله يعاوننا ويعاونكم. بسلامه عليكم، حتى فيديو اللي مازال ان شاء الله يا ربي.